إنا لله وإنا إليه راجعون. ادعو لها بالرحمة والمغفرة جدة الفنانة منى كورة. ادعو لها بالرحمة والمغفرة. إنا لله وإنا إليه راجعون. متابع مع حضراتكم التفاصيل الأولى لوفاة جدة الفنان الفنانة منى كورة، اللي طبعا جدة الفنانة ملك كورة، عفوا على زلة لسان، جدة الفنانة ملك كورة في ذمة الله زي ما حضراتكم شايفين. حزن علي الجميع يا عم. إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 ادعوا لها بالرحمة والمغفرة جدة الفنانة ملك كورة في ذمة الله. بقى لله. هنا تعالي هنا خلاص يلا بقى. لا لا إنا لله وإنا إليه راجعون. حضراتكم شايفين، نتابع معكم التفاصيل لوفاة والدة جدة الفنانة منى كورة، ملك كورة، جدة الفنانة ملك كورة في ذمة الله. ادعو لها بالرحمة والمغفرة. نتابع مع حضراتكم التفاصيل ونرصدها في هذا البث المباشر، ونتقدم للأسرة بخالص العزاء. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ادعوا لها بالرحمة والمغفرة. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ادعو لها بالرحمة والمغفرة جدة الفنانة ملك كورة في ذمة الله. ايوه يا عم بندع عليه.
إنا لله وإنا إليه راجعون. ادعو لها بالرحمة والمغفرة. جدة الفنانة من نقورة في ذمة الله، حزن شديد يعم الأسرة والجميع في حالة خلاص دكتور، لو انت انا ممكن اركب معاك. لا بقى لله بقر الله. تعالي نصل نروح هنا. بقى لله. Thank you.